المهم الاخوان، السلام عليكم. في هذا الفلوق هذا اللي جا غير على غفله، ما كنتش انا معول عليه، لان غير جيت نقضي غرض هنايا في السلا وصافي، وقلت علاش لا ما غاديش نصور. حتى وصلت صراحه عاد بديت كنصور، ما صورتش من الاول حيت ما كنتش معول كاع نصور. غير انا جو برو كانت راكبه في الكاسك راكبه، صافي قلت انا هنا غادي نصور فلوق ونمشي في حالاتي. هي هذيك، انا دابا غادي قضيت الغرض ديالي وغادي نتحرك للدار. انا راه عندي واحد ساعه ديال الطريق اللي عندي دابا باش نوصل للدار. المهم راه غتكونوا شفتوا واحد لقطات خليتهم لكم في الاول، هما اللي كاع خلاوني بديت كنصور. شفت واحد المنظر قدامي زوين وانا نقول الله تنشعل الجو برو ونبدا نصور لكم. ما جايبش معايا حتى لي باتري، يعني الا ديشارج لي الباتري صافي راه ما بقاش عندي مازال باش نصور لكم. ايوا المهم الاخوان، المهم فلوق صغير بسيط في مدينه سالا. صراحه جيت بالموطور، جيت في لوطوروت حيت ما عنديش الوقت نهائيا. يعني جيت كي كنقولوا جيت دغيا وغادي نرجع دغيا، ما عنديش الوقت نهائيا فين غادي نتعطل. لهذا راني حاولت نجي في لوطوروت. صراحه جيت مجبد الكابلي حيت اصلا الموطور غيخرج من الروداج دابا. كنخرجوا في الروداج من دابا، انا كنخرجوا في الروداج. كيفاش كتخرج الموطور من الروداج؟ شنو هو التخراج من الروداج؟ سهله، ملي كتكمل ديك 1000 كيلومتر ديالك كتشد الموطور، كتشد به شي طريق طويله، ماشي شد الموطور جبد ليه عطيه توب سبيد، لا كتشد طريق طويله وكتبغي تشد توب سبيد، ولكن ماشي كتجي وكتشد توب سبيد، كتبقى غادي مع الموطور دقه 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 شويه بشويه، وما توصلوش التوب سبيد من نهارك الاول اللي غتخرج به، لا غتخرج به من ورا الالف اول خرجه، غتجبد ليه شويه الكابلي مزيان ولكن ما تفورسيش عليه حتى الماكس ديالو، يعني غير واحد شويه ونقص، يعني كسيري حتى الماكس ونقص، كسيري ماشي حتى الماكس يعني دغيا، لا طلع بشويه بشويه ونقص، بقى غادي بهذا الريتم هذا صافي. هذيك الخرجه الاولى غتمشي غير بحال هكا، حتى من بعدها هو المنظر اللي قلت لكم الاخوان. هذا هو المنظر فاش كنت طالع، وواحد البلايصه اخرى يعني كما قلت لكم الاخوان، غتجبد الكابلي شويه، غادي تنقص الموطور، غادي تجبد ليه تنقص ليه صافي. هذيك الخرجه غدوزها غير بحال هكاك. هذا هو التخراج من الروداج صافي. كتسمى راك خرجتي من الروداج الاولاني الثاني، حيت الروداج الاولاني هو اللي قلنا ديال ما تفوتش 4000. الروداج الثاني هو هذا، يعني كتخرجها من الروداج، والروداج الاخراني صافي كتخليها شي نهار ثاني وكتخرج تشد بها شي طريق وتحاول تشد به الماكس ديالو، ماشي الماكس ديالو زعما راه غتكسيري حتى المهم الانسان كيس على راسو، ولكن يحاول يطلع الموتور الليتور الفوق، يعني يحاول يوصلوا الليتور الفوق وفي نفس الوقت يبقى ينفسو شويه شويه، ما يبقاش شاد عليه مثلا 120 يبقى شاد عليه، لا بحال مثلا دابا انا غنخرجوا من الروداج في هاد الطريق، جيت به في الاول ما عاطيش ماكس، دابا ملي غنكون راجع غنعطيه ماكس، يعني غادي نحاول نعطيه ماكس باش الموتور يتطلق، حيت الموتور اصلا دابا سخن، يعني غادي يعطيك في الطريق. حيت رانا ان فوا وقفت ان فوا رجعت، يعني ما ميم با واحد 15 دقيقه ولا ما كاملاش تقريبا اللي درت باش اللي وقفت فيها زعما. هادشي اللي كاين الاخوان. المهم انا غير زعما جات غير بارازار في هذا الفلوق هذا، ما كنتش معول عليه. هادشي اللي كاين. ولا طفات الكاميرا راه من هنا يكون سالا الفلوق ديالنا، ما عرفتش شحال باقي من الشرطه، ما بقى فيه والو الاخوان. المهم خليكم مع شي لقطات في الطريق وتهلاو في راسكم، وهادشي اللي كاين في هذا الفيديو هذا. يلاه بيس اوت الدراري.
التخراج من الروداج الاخوان، ما عرفتش كتسمعوني ولا لا، كاين البرد، هذا هو التخراج. دابا انا صافي كنخرج الموتور من الروداج، كنورك على الموتور، ماشي كنورك عليه، المهم كنحاول نوصل الماكس ديالو، ولكن شويه بشويه في الاكسيراتور، دقه دقه، ماشي تجر الاكسيراتور دغيا. دابا راه باقي ما شادش لي الماكس، غير موصل كسيرته تقريبا قريبه للماكس، ولكن ماشي الماكس. كنبقى نزيد شويه بشويه، كل شويه كنزيد نغايزه في كسيرته الدراري. الدراري حاولوا تعلموا فران موتور الدراري، حيت فران موتور كيعاون في الفريناج. الا ما تعلمتيش فران موتور ما تعرفش توقف، خصوص في لي سيتياسيون اللي تيكون مثلا شي حاجه تخرج لك على غفله، خصك ضروري ما تقراطي وتطلق الامبرياج، يعني دير فران موتور. هذا هو فران موتور الدراري. غادي ندير لكم شي فيديو ان شاء الله نوريكم الطريقه ديال السوقان شويه، واخا انا ماشي بروفيسيونيل، ولكن المهم انا نبارطاجي معكم هذاك الشيء اللي انا عارفه وداك الشيء اللي انا مستافد. هي الحاجه الزوينه في الموتور هي انك كتجمعك باللامباسيون ديال الموتور، كتجمعك مع لي موتور اخرين، واخا زعما نتوما ما كتكونوا ما كتعرفوش بعضياتكم، ممكن كتكون واحد الصالي موتور بيننا بين بعضياتنا بين المواطر، يعني اي موتور كيكون دايز ولا شي حاجه كتخلي ليه الصالي موتور. صراحه الباتري ضرب معايا صراحه، كيشارجا وباقي شاد. صافي دابا كنخرج من الروداج الاخوان. من البراج وانا راجع من الشارقة. المهم الاخوان من هنايا في هذه اللحظه هذه ما بقيتش كنقدر نهضر حيت كان البرد بزاف صافي، واصلا كيتسمع في الفيديو كيتسمع البرد بزاف مجهد. وصافي من هنا الكماله ديال الفيديو بقى فيها غير التخراج من الروداج، هو انني كنت كنحاول نبقى نشد الموتور يعني واحد الفيتاس كبيره، ومره يعني كنفسو شويه كنطلق ليه اكسيلاتون وكنعاود عاوتاني نكسيري ليه. بقيت معاه شويه بشويه يعني شويه بشويه باش كنحاول نشد به التوب سبيد ديالو، وبقيت غادي معاه بهذه الطريقه يعني كل مره كنكسيري
وشويه كنقاص عليه، يعني تنخاف على الموتور، تنخليه يتنفس واحد شويه ونعاود ثاني نشد اكسيراتور ونكسيري مزيان. حيت الا بقيتي غير مجبد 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 ما غاديش تعطي الموتور حقه باش انه يبدا يعطيك شويه بشويه. يعني ملي كتنفس الموتور حتى هو كيتنفس واحد شويه، كيعرف راسو انه راه مثلا راه غادي تنقص عليه واحد شويه، غتعاود عاوتاني تعطيه، يعني كيعاود حتى هو كيريبوندي معاك، كيعطيك. الا لاحظتوا في هاد اللقطات هادو راه كنت كنجبد على الموتور مزيان واحد شويه، غادي نبان لكم غادي نرخف عليه، يعني غادي نكون غادي نيت نجبد الكابري شويه، غنرخف كسيراتون وغنتم غادي شويه، ماشي كنرخف يعني حتى كنقارب نوقف، غير المهم كنقص السرعه وصافي. بقيت غادي به بحال هكا حتى وصلت لكازا. وهنا غادي يكون سالا الفيديو الاخوان، حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. هاد الفيديو كان تصور غير على غفله، وفي نفس الوقت بغيت نستغلو في نفس الوقت نوريكم كيفاش تخرج موتور من الروداج، وشنا هو التخراج من الروداج، وشنا هو الروداج الاخر، حيت بزاف ديال الدراري كيبقاو يسولوا عليه. يلاه تهلاو في راسكم الاخوان، حتى الفيديو الجاي.